سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله. الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. جزاك الله أحسن الجزاء. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. ما شاء الله. يا سلام يا سلام. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. ما شاء الله. نعم ما قلت. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. حلوت حلوت. إن الأبرار لفي نعيم. جزيت خير. إن الأبرار لفي نعيم. سبحان الله. وإن الفجار لفي جحيم. سبحان الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. سبحان الله. يا سلام يا سلام. لله دره قارئا. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله ما شاء الله. يا عين يا عين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. تقبلوا
منا غاية الشكر وفائق الاحترام. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله. ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله. أحسنت وأجملت. بارك الله فيك. بارك الله في عمرك وعلى والديك. إنه يعلم الجهر وما يخفى ما شاء الله. ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم. جزاكم الله.